Yes, we now will be talking about relation between the coach, fitness coach, analyst, and goalkeeper coach. Which is very important شباب. يعني كابتن مرسي اتفضل ترجمة كابتن مرسي. طبعا شكرا لكابتن محمد عفيفي على المعلومات اللي قالها بخصوص المحاضرات الجايه وبالنسبه للشهادات، وجزاه الله خير. طبعا الكابتن بيتكلم، كابتن تياجو بيتكلم عن ده الجزء الاخير من المحاضره، وهو او الجزء قبل الاخير، العلاقه بين مدرب الفتنس او المعد البدني والمدرب العام وكمان المحلل او هو محلل الاداء. Yes. Yes. The head coach is organize the training's method, his objectives, responsibilities for communicating with the athletes, and also the staff and the management. He needed to manage the practice very well. Also, a good communication with the players. The fitness coach assists the head coach all the time inside the field to organize the periodization system. We spoke now in last 10 minutes ago. The tests, the gym programs, to talk with the doctor about nutritionist. It's very important when you talk about the high level, have one physiologist inside the club that they will do the test inside the room, outside the room. We'll be talking about the test soon. The analyst, now is Eduardo inside here. Eduardo Miranda, he's a Sharjah analyst. They are Sharjah analysts. It's very good to pass informations, to scout the teams we play against, and make the numbers in training and the game. And also the goalkeeper coach to organize the trainings in goalkeeper and work together with the fitness coach. Myself and Mercy, we work very good, have good relation, and we improve the players for the future. أنا بتكلم طبعا عن العلاقة هنا بشكل مفصل ما بين الجهاز الفني اللي هو الهيد كوتش والفيتنس كوتش والمحلل الأداء ومدرب حراس المرمى. فبتكلم على علاقة مدرب المعد البدني أو مدرب اللياقة البدنية مع كل واحد من هؤلاء المدربين. فبالنسبة للمدرب العام بيقول إن المدرب العام هو اللي بيقوم بتنظيم التدريب ووضع أسلوب وطريقة التدريب. وان مدرب اللياقه البدنيه بيتحتم عليه او بيجب عليه انه يساعد المدرب العام الهيد كوتش في التدريبات اليوميه، وانه يتحكم في تقييمات اللياقه البدنيه للاعبين والنظام القطبي، وكمان يتحكم في شده وحجم التدريب. كمان واجبات المعد البدني نفسه ان هو يساعد المدرب في التحكم في فتره اللياقه البدنيه، فترات اللياقه البدنيه والاعداد، وبرامج اللي بيتم اعدادها داخل الجيم، داخل الجيمنازيوم يعني. اما بالنسبه للمحلل الاداء فده يعني المهام الاساسيه بتاعته ان هو يستطلع الفرق المنافسه ويجمع معلومات ويتحقق من المعلومات دي ويبدا يمررها لمدرب اللياقه البدنيه، وتكون مصحوبه بارقام سواء في التدريبات او في المباريات. اما مدرب حراس المرمى فده المدرب حراس المرمى بيشتغل او بيعمل مع مدرب اللياقه البدنيه مع بعض، وان مدرب اللياقه البدنيه بيساعد مدرب الحراس في تقييم وزن اللاعبين اللي هم حراس المرمى، وكمان في عمليه اختبارات اللياقه البدنيه. وطبعا هو يعني طبعا كابتن تياجو اشتغل معانا في النادي او انا معاه في الفريق، فحقيقة ان الرجل يعني قدم لي مساعدات كتير جدا على مستوى البدني. انا مش متخصص طبعا في البدني، انا مدرب حراس طبعا، ولذلك احنا قلنا للكابتن عفيفي اذا احتاجنا له في اي مداخلة طبعا يقدر ما يبخلش علينا بالمعلومة. فالرجل ساعدني، وبعدين هنقول لحضراتكم ايه اللي احنا انجزناه على مستوى حراسة المرمى في الفريق اللي كنا شغالين معاه 19 سنة في الشرق السنة دي. يس تياجو. This is the picture of this year in under 19. You see Coach Sergio there. We always work together. We are basically in the club around 9 to 10 hours in the morning, in the evening, and make the plans, make the talking. You see the manager, Mr. Ahmed. Also, the doctor is very important for the physical aspect, because
before the trainings, the doctor always talk to me how I can go with the trainings for players injury. You know, I can make specific trainings for them, and this is a very good, important relation. Also, the goalkeeper coach always talking with the head coach to pass the informations about the goalkeeper. طبعا بتكلم هنا، دي صوره هو حاططها من الجهاز الفني للفريق اللي كان شغال معاه السنه دي في نادي الشارقه، فريق تحت 19 سنه، وبيقول ان لازم تكون العلاقه تكامليه بين الجهاز، بمعنى قد يكون المعد البدني هو حلقه الربط بين كل اعضاء الجهاز. فطبعا انه حتى الدكتور طبعا لازم يكون موجود، مدير الفريق لازم يكون موجود، لان هو قبل ما يبدا التمرين بتاعه لازم يشوف موقف الاصابات واللعيبه اللي عندها اجهاد، وهل يقدر ينزل التمرين او ما يقدرش، وهل نقدر نمرنه، ولو مرناه ياخد حجم قد ايه من التمرين اللي انا هعمله النهارده. فطبعا لازم يكون في علاقه كامله بين الجهاز وبعضه. يس تيجو. Yes, the fitness coach, because sometimes people think, okay, the fitness coach is only the guy who do warm up and go to the gym with the players. It's no, it's too many descriptions we have, too many points we have. We have to work together very good with the head coach to make the program going very good. I had the privilege to work with Sergio, with Mercy. They are fantastic guys. Also, the doctors and managers in charge, Mr. Juma Habib, for me, one of the best guys I see in organize the staff. You know, he's doing a fantastic job in charge for so many years. And this is basically only the informations how the fitness coach have to work. Okay? طبعا بتكلم ان مدرب اللياقه البدنيه يعني مش هو مدرب بيعمل احماء او وورم اب للعيبه وخلاص، لا، المدرب دوره اكبر من كده بكتير، وان هو يعتبر هو اسيستنت او مساعد للمدرب في كتير من الحالات، خاصه لو المدرب ما عندوش مساعد، فهو طبعا بيقدر يقوم بدور المساعد، وكمان بيتدخل فيه، مش بيتدخل برايه، لا، يعني بيتدخل بالمساعده للمدرب اثناء التدريبات من بدايه حتى النهايه. وطبعا بيقول ان اللي احنا شايفينه دي معلومات او رايه هو في دور مساعد دور المعد البدني او مدرب اللياقه البدنيه. وكمان بيتكلم عن تجربته في نادي الشارقه مع الهيد كوتش للقطاع كابتن جمعه ربيع، وبيتكلم ان في عمليه تكامليه ما بينهم. وكمان يمكن داخل الكلام اللي مكتوب ده هو بيقول ان المدرب المعد البدني او مدرب اللياقه البدنيه لابد انه يكون قادر على اظهار التقنيه الفنيه المناسبه للمهاره المعينه. يعني انت قبل التدريب لازم تقدر تبين للاعبين ازاي هأدي المهاره دي، وكمان يكون قادر على وضع الخطط اللياقه البدنيه. طب ده بالنسبه للاعداد. اما بالنسبه للهيد كوتش لازم يكون عنده رؤيه ويقدم المشوره بالامور اللي احنا محتاجينها في الفريق. بالنسبه للهيد كوتش كمان مع الدكتور لازم يشوف الاستراتيجيات الغذائيه الاساسيه مع اخصائي التغذيه او مع الطبيب، وكل الشغل ده يكون من خلال نهج او الطريقه اللي وضعها الهيد كوتش او المدرب العام للفريق من بدايه الموسم. يس يا Yes, why we need to work very good is the same situation I see sometimes too many teams that they don't have good relation between the staff, and one fitness coach do one objective of training, also the head coach change the objective. For example, if I do one endurance training, you see the endurance there, we need to finish the line with endurance, because if sometimes the head coach makes speed, the players can get injury. And because this, you need to have a good conversation. Like I say, we start 4 hours in the morning in Sharjah Club to talking, to think about the numbers, about protocols, about calculation, and to make the practice better. طبعا بيتكلم بيقول يعني ليه في ناس ما بتحققش نتائج كويسه او جيده على الرغم ان هي بتعمل بجهد، ان بيكون المدرب اللياقه البدنيه بيعمل في اتجاه وان الهيد كوتش بيعمل في اتجاه اخر، لكن لابد ان الاثنين يكون في بينهم، خاصه مدرب اللياقه البدنيه والهيد كوتش
لازم يكون في بينهم علاقه تكامليه. بيضرب مثل بيقول ان هو بيشتغل في النادي الصبح 4 ساعات، الصبح بيشتغل 4 ساعات، ودي فعلا حقيقه ان احنا بنروح النادي 4 ساعات الصبح. وبعدين في ال4 ساعات دول بيبدا يتناقش هو مع المدرب هيعمل ايه من خلال الارقام، ويبداوا يحللوا المباريات اللي شافوها مثلا، وهنعمل ايه للفريق الجاي والمباراه الجايه. فلا بد ان يكون، ما ينفعش يبقى المعد البدني او المدرب اللياقه البدنيه شغال مثلا على التحمل والهيد كوتش شغال على السرعه. طب يبقى كده اللعيبه مش هتقدر تستوعب، ومش هيكون في انسجام في الاداء، وبالتالي مش هيكون في تحقيق نتيجه في الاخر. يس يا A good point is we have in Charge is dossiê do treinador website where we have all protocols or all database for the players. And in the morning, myself, Captain Mercy, and the coach Sergio, we sit down and make the plans. How will be the specific physical trainings? How will be the specific technical training? When we need goalkeepers? The relation with the doctor, how many players injury, and this is a good program. It's a website. I know we are talking here basically to 12 nationalities. We have people here in Iran, in Egypt, in Brazil, in Guyana. They are different kind of programs, and the fitness coach have to be sometimes the psychologist, sometimes to talk with the players to make them perform better. And when we organize the training with the objectives like this, it's easier for us to go, and the talking. I will pass here because we have 3 pages. This is the first page, the second page. Now you see the technical training, specific training, and also the very good job with Mercy with the goalkeepers. These 3 we are together making the trainings. اللي حضراتكم شفتوه حاليا ال3 صفحات هدول هو نموذج، مش نموذج، هو حصه تدريبيه من تدريبات فريق 19 سنه الشارقه، وبيضرب مثال قد ايه في علاقه تكامليه بين الجهاز الفني. فبيقول انه بيروح النادي الصبح 4 ساعات، بدايه بيجلس مع المدرب مع الهيد كوتش وبيتكلم عن التدريب، يعني هنمشي زي ما احنا مخططين ولا في تغيير. اذا كان في عندنا اصابه لازم يسال الدكتور، وبناء لو انت مصاب عندك لاعب وانت عامل التدريب وهو يكون موجود فلازم تغير التدريب. وطبعا اللي حضراتكم شايفينه ده ويب سايت اعتقد برتغالي او برازيلي يمكن. احنا بندخل عليه، تياجو الكوتش تياجو بيدخل الاول بيعمل تخطيط للايام، يعني بيحط الايام كلها لمده مثلا اسبوعين 15 يوم، وبعدين بيبدا يحط الفيزيكال التدريبات البدنيه بتاعته، ويدخل الكوتش سيرجيو الهيد كوتش يحط التكتيك والتكنيكال. وفي الاخير الصفحه اللي حضراتكم شايفينها دي تدريبات مدرب الحراس، انا بحط ده بناء عن اللي هو عايزه الهيد كوتش، وامتى عاوز الحراس، وهو هيعمل شوتنج ولا هيعمل فينيشنج، فبقدر اجهزهم للموضوع ده. فبالطريقه دي احنا ما عندناش يعني، او هو بيقول ما فيش مشكله تقدر تمنع العلاقه الطيبه او العلاقه الوطيده والتعاون ما بين الاجهزه، لان هو ده السر اللي هيخليك تنجح. فده نموذج من العلاقه مدرب اللياقه البدنيه مع الهيد كوتش مع مدرب الحراس. يس Coach Captain Morsi, sorry, Mr. Tego. One of the coaches asked to go back to the last page, the previous page. Yeah, the last one. This one? No, this. No. Only before? One page. No, before, the one before. No, after. Next, please, because one of the coaches asked. Next, we are going down. This one? The one before this one. Before. Go back, please. Okay. Good. Okay, maybe he's talking about this one. Yeah. Coach Farrosh Saeed. Yes, please. Can you talk about it again? Yeah, this is the technical aspect. Follow the system, follow the training. For example, we have here speed. We are working speed and finishing. Can you put the mouse, please? Pull it up. The previous one.
This one. Yes, what is the objective? Here. حضراتكم لو شفتوا تحت الماوس، عند الماوس مكتوب speed and finishing. Yes, The Diego? objective of training is speed and finishing, neuromuscular training. We work about muscles. الموضوع التدريب في اليوم ده كان عبارة عن سرعة وإنهاء الهجمات. 2 days before the game. يومين قبل المباراة. Yes, next page. Okay. Talk about the same situation. 3 against 2, 2 defenders. They have to speed and shooting. في التمرين الاولاني حضرتك شايفينه مكتوب فوق فينيشنج 3 اجينست 2، 3 ضد 2، فاثنين مدافعين لازم يقابل المهاجم بسرعه، والمهاجم لازم يكون يعمل فينيشنج للهجمه على المرمى. And also in the last is the small size game with the same methodology. The red team have to attacking and do the same thing we did in the start. Okay. The red team is the defender. Here, in the first training, the red team is attacking, and the blue team is they are the defender. The red team have to create possibilities to finishing in the goal. اوكي. طبعا ده عامل في اخر تمرين التقسيم المصغره في فريقين من الاحمر والازرق. الفريق الاحمر هو الفريق المهاجم اللي هيهاجم على الجول الحقيقي اللي هو الجول الكبير اللي اسفل الصفحه، والفريق الازرق هو بيدافع، وطبعا لو قطع الكره اكيد بيسجل في الاجوال الصغيره، فبيكون برضو في سرعات مطلوبه من اللعيبه، نفس الاستراتيجيه اللي بدأ بيها التمرين. كابتن مرسي مداخله بعد اذنك. كابتن مرسي اتفضل. لو نلاحظ يا جماعه في اسفل الصفحه موجود عندنا الفريق الريد تيم اند بلو تيم. الريد تيم بيلعبوا 8 بلايرز 8 لاعبين، والبلو تيم بيلعبوا 6 لاعبين. لما بنعمل التقسيمات بتاعتنا مش شرط ان تقسيماتنا تكون كلها بعدد ايكوال متساوي. احنا لما بندي افضليه للفريق المهاجم معناها ان احنا بندي chances to create a goals، يعني احنا خلق فرص للتهديف. لو انا عايز ادرب اللعيبه بتاعتي على البوزيشن بلاي لازم يكون لهم افضليه عدديه عن الفريق المدافع على اساس ان انا اديهم فرص تهديفيه اكتر. ده الغرض من تقسيمه زي دي 8 versus 6. كابتن مرسي اتفضل. Sorry, Coach Diego. Now this is clear. This clear. Just one more information. I think you say in Arabic, I understand. We blue team is less numbers because we want more time the red team reach the goal. It's very easy. طبعا للتنويه طبعا ان الجزء الشيق هيكون في المحاضره ان شاء الله، هو جزء الاسئله ان شاء الله. عشان كده احنا هيكون متواجد مع حضراتكم الكابتن محمد عفيفي والكابتن تييجو، فده تقدروا اكيد انا متاكد انه يكون يعني جزء ممتع وشيق للجميع ان شاء الله. Yes, Coach Diego, go. And also, more training we spoke already. Now we will go more for the analyst, Mr. Eduardo Thomas. Eduardo work in Sharjah now the last 2 years. هذا محلل الاداء اللي هو في، طبعا ده مش مجرد مصور بيصور الجيم او التمرين، لكن دول في يعني هم اداره لتحليل اداء موجوده في نادي الشارقه وموجودين بقالهم 2 سنين، وطبعا بيبداوا بتصوير المباريات والتدريبات، وبعدين بيحصل لها عمليه تحليل حسب متطلبات المدربين وبيعطوهم النتيجه. يس. Basically, the analysts work together with the fitness coach, making analysis of trainings and analysis of games. يعني بالاساس ان محلل الاداء بيعمل مع المدرب اللياقه البدنيه لتحليل التدريب والمباريات. Yes. We have different kind of videos. Of course, sometimes the coaches ask for drone to see the tactical movement and how the players are reacting with speed, with endurance. If somebody is like tired, with the drone you can see the position and you can see the compactization. بيتكلم ان في يعني في تحليل، في اهداف كتير من التحليل
فبعض المدربين بيطلب ان يتم التصوير من اعلى بالكاميرا الدروني هذه الطائره او المحموله هذه، لان هي بتبين ازاي اللعيبه بيقوموا بالتحرك داخل التمرين او داخل المباراه، وبالتالي يقدر يشوف يحلل البرفورمانس او اداء اللاعبين داخل التدريب. Yes. You can see there the analysis down. We have too many analysis. We work with Instat. We'll be talking after this. The good thing for the physical, now you see in the right side is a physical training with reaction, with colors, where the players, they do the coordination, they have to come to me. I'm in the middle there, and I put yellow, they have to go to yellow. They have to think and reaction with the colors, okay? And also here is the small size game, and in the down here is like the core stability, and also stretching we are doing inside the gym. Basically, this is good to look at the biomechanic and correct the players in the future. If I have the video, I sit down in my house, I analyze the video, I see who not doing good coordination. If they are not good speeding, we need to training them to reach the first thing. بيتكلم ان في تدريبات او فيديوهات كثيره وانواع كثيره للتحليل، فمثلا تحليل اداء اللعيبه يعني، فبيتكلم ان فوق هنا في تدريبات رد الفعل مع استخدام الالوان، وان اللاعب بمجرد ما يشوف المدرب يأشر في اتجاه معين بلون قمع معين فلازم يروح على هذا الاتجاه. فطبعا دي محتاجه بديهه وسرعه رد فعل من اللاعب. بيتكلم عن التدريبات المصغره، ده نوع تاني من الانالايز اللي بيكون التصوير فيه من فوق عشان يشوف اداء تحركات اللعيبه داخل التدريب. كمان في تحليل للاداء هنا داخل في الجيم بعد تدريبات الاطاله والتوازن اللي هي الكور ستابيليتي، وان لما بيقول لما بيروح البيت ويبدا يشوف الفيديوهات دي كلها بيقدر يعرف اي لاعب عنده قصور وفي اي جوانب عشان يبدا يعمل له تنميه للقصور ده من خلال التدريبات القادمه. وطبعا هو اتكلم هنا عن اللي على اليمين ده دي الارقام والمنحنيات والاحصائيات بتاعت اللعيبه، وده من خلال شركه هو ذكر اسمها انسات. دي شركه روسيه موجوده في موسكو، هنتكلم عنها بعد شويه ان شاء الله. يس كابتن. يس دييجو. One more picture for the game situation now. We play against Partizan. Partizan is one of the bigger team in Serbia. After Eduardo come make an analysis, he talk with the head coach, pass informations for the head coach, and also for me. And I can look, what the players need to improve in the next training. طبعا ده تحليل للعيبه اثناء الجيم ومواقف اللعب، وده في الكامب، كان موجود في الكامب في صربيا، والمباراه كانت لتحت 16 سنه مع فريق اسمه بارتيزان، طبعا واحد من اقوى الفرق في الدوري الصربي. وده عن طريق التحليل ده تم عن طريق معاه بالتعاون بينه وبين المحلل الاداء اللي هو مستر ادواردو، عشان يشوفوا اللعيبه وصلت لفين بالنسبه لمواقف اللعب وتحركاتهم داخل الجيم. يس كابتن. Also with the goalkeeper coach, with Mercy, we always work together with the test, the VO2 test. We'll be talking soon, and with the goalkeepers to make them better. We have one situation this is safe. The goalkeeper lost 11 kilos with us doing specific trainings, and he did a very good job for under 19. بتكلم هنا عن برضو دور مدرب اللياقه البدنيه مع مدرب حراس المرمى، وان بيساعد المدرب ده في عمل كثير من الاختبارات، خاصه اختبارات الوزن واختبارات الفي او 2 اللي هو الحد الاقصى من استهلاك الاكسجين. وبيتكلم عن نموذج في عندنا حارس مرمى يعني كان وقف عن التدريب لفتره سنتين، وبعدين لما رجع اصيب الحارس الاساسي، وبعدين مضطرين احنا نستعين بهذا الحارس. فكان في مشكله طبعا ازاي هنقدر ننزل وزنه، خاصه انه كان وزنه زائد تقريبا 13 14 كيلو. فطبعا كانت مشكله لان كانت فتره منافسات، لكن
الراجل عمل برنامج وقدر ان هو يخسر من وزنه 11 كيلو جرام اثناء فتره المنافسات بدون اصابه الحمد لله. يسكت. Now is the last topic. We talk about fitness equipment technology of football. I not go too much inside the protocols, the details, the calculation, the formulas, but we will talk about overall. I think it will be good for all. Body evaluation, weight check, fitness evaluation, technology in start platform we have in Moscow, and the jump platform. في الجزء ده system control. في الجزء ده هنتكلم عن معدات اللياقه البدنيه الحديثه في كره القدم من خلال 4 امور. الحاجه الاولانيه اللي هي تقييم الجسم من خلال الوزن، اللي هو تقييم الوزن، وتقييم تقييمات اللياقه البدنيه او اختبارات اللياقه البدنيه. والحاجه الثالثه اللي هي التكنولوجي، ازاي نقدر نوصل نستخدم التكنولوجيا. وهيتكلم عن انستات اللي هو برنامج اسمه انستات او موقع او شركه بتحلل اداء اللاعبين داخل المباريات. والحاجه الاخيره اتكلم عن اتكلم عن منصات القفز او اختبارات القفز والبولار سيستم، نظام التحكم القطبي والخلايا الكهروضوئيه. Yes, coach. Body evaluation, we talk about. Please connection little bit. Hello. Good now. Yes. Can I talk? Good. Yes. Now is okay. Yes. Yeah. Nice. Yeah, we talk about body evaluation with anthropometric situations with weight, kilos, height, the body fat. نتكلم هنا عن تقييمات الجسم من خلال طبعا مقاييس الارتفاع او الطول. بيتكلم عن الوزن بالكيلوجرام، وبيتكلم عن الفتره اللي بيتم التشيك فيها على طول القامه هو 3 شهور، ونسبه السمنه. واخر حاجه بيتكلم عن السكين او الجلد، اللي هو كيف يعمل اختبارات لجلد اللاعب او للجلد في جسم اللاعب. Yes. Yes. This is you don't need too much technology. You need only basically 3 things: the adipometer, the pachymeter, and also the meter to measure the players. And we can give us even to protect the players, because if the players sometimes have one leg skinny than another one, we need to make a protection in the gym. We need to work. We need to make measurement and to see. You see Neymar there with height. We see Zé Roberto is one of the best physical player in Brazil, together with Cafu. They make the best fitness tests in the history. And also Rafael Sobis, he play for International. And our system here, not only with 19, we are looking down to control the players step by step, to see the progression of the players. 14, 15, 16, 17, until they go to first team. طبعا هو بيتكلم ان ده التوب فوتبول بلايرز، يعني اللاعيبه العالميين في كره القدم ما بيستخدموش يعني او الادوات اللي بيستخدموها او يقدر يتحكم او يسيطر على لياقه اللاعب وتقييمات جسم اللاعب. ممكن من خلال ال3 معدات اللي هو الطول وسمك الجلد، نسبه البدانه. دي كلها معدات تقدر انك تسيطر بها على التقييمات بالنسبه للاعب. وذكر زي ما احنا شايفين بعض اللاعيبه الدوليين الموجودين بيقوموا بنفس القياسات. وبيقول ان احنا مش لازم نروح كتير، لان طبعا في جدول على اليسار في معلومات كتير، الوزن والطول ونسبه البدانه وسمك الجلد والامور دي كلها. Okay. Yes. This is one of our players, his national player also, national goalkeeper, Obeid, checking the weight in Serbia.
of course, when you talk about young category, the players change too much the body, but it's very good to you control by the weekend, because we can make the player psychology see the coach is here. We need to be better. We need to improve, and it's good for us to check every week the weight. بيتكلم ان ده طبعا احد اللاعيبه اللي موجودين، هو كان حارس مرمى ده، وهو كان احد لاعيبه في منتخب الامارات للناشئين، وبيقول يعني ان اللاعب بيتغير خاصه في مرحله الناشئين، بيتغير باستمرار، لكن بالنسبه للتقييمات خاصه الوزن مهم قوي ان مدرب اللياقه البدنيه يعمل تقييم للوزن كل اسبوع، لانه بيدي تنبيه للاعب ان المدرب متابعك يوم بيوم او لحظه بلحظه، فانتبه ان كمان تكون انت سيريس وتكون جاد في هذا الموضوع. Yes. We see there the body fat. After we have the results, after all measurement, we have the results. We can make specifically trainings and also outside with nutrition for the players. بعد ما نشوف نسبه السمنه او تقييم السمنه عند اللاعب، نقدر احنا نحط برنامج تدريبي داخل النادي، ونحط برنامج غذائي سواء كان في النادي، وكمان يكون مع اللاعب عشان يمشي عليه او يستخدمه او يتبع هذا النظام الغذائي خارج النادي، يعني في البيت يعني. Yes. And after that we have the nutrition program. The players who needed to lose weight, we needed to control them with different meals, and also who need to gain weight, who need to improve power with another meals. طبعا ده نموذج لاحد اللاعبين، يعني اللاعب اللي على اليسار ده هو عنده يعني نسبه زياده شويه في الوزن او نسبه في السمنه. اللاعب الثاني نحيف البنيه، فبيقول ان بعد ما نعمل التقييمات بنضطر نعمل برامج تغذيه نوتريشن للاعب اللي عاوز يبني عضلات ويكون عنده تنميه القوه العضليه عنده، واللاعب اللي محتاج انه يخسر بعض الكيلوغرامات من وزنه عشان يوصل للنسبه المقبوله. عفوا كابتن مرسي، الكربوهيدرات بنعمل البلاير سبيشال نيوتريشن بروجرام ريديوس ويت لو كربوهيدرات، بنقلل الكربوهيدرات اللي هي النشويات والسكريات للاعب اللي عايز يخسر من وزنه، اللي عنده اوبيسيتي او عنده سمنه او اوفر ويت يعني. واللاعب السكيني اللي احنا محتاجين نزود الكتله العضليه عنده، نبدا ان احنا نزود له، نعمل هاي كربوهيدرات او نسبه اعلى من الكربوهيدرات. مستر تياجو. Okay. Now is the fitness evaluation. Of course, we can talk here and you can make too many tests, but this is what we are doing here. Cardiovascular test, intermittent recovery test, level 1 is VO2 when you talk about endurance. Speed test, neuromuscular test, where you can see the players moving fast from one location to another location. Agility test, how they turning, because in football have too much turnings. Abdominal test to check the core, and FMS, functional movement screen, where you can see the players deficiency in movement. طبعا هنا دي تقييمات اللياقه البدنيه، وفي عديد من التقييمات، اولها اليويو تيست، الاختبار اليويو اللي هو الجري المتكرر خلال زمن معين، ودي بيتم فيها قياس مستوى الحد الاقصى لاستهلاك الاكسجين. وبعدين في عندي اختبار السرعه 5 متر و10 متر و20 متر، واختبار الاجيلتي المرونه اللي هو كيف انه يقدر يغير اتجاهه بسهوله 180 درجه بسهوله. و what is abdominal test, the third one before the last one. Abdominals, core. core. Yes, abdominal, core. كور. التدريب او الاختبار قبل الاخير هو بالنسبه للكور للتوازن، بيكون عباره عن 30 ثانيه عشان يشوف بيه مدى توازن اللاعب واتزانه. قوه عضلات البطن، اختبار لقوه عضلات البطن كابتن مرسي، اللي هو رقم قبل الاخير. abdominals. اوكي.
والاخر واحد الاف ام اس الفانكشن موفمنت سكرين اللي هو التحركات او شاشه الوظائف او التحركات الوظيفيه للاعب. دي بتبين بعض العيوب او الامور اللي محتاج تنميتها وتطويرها في جسم اللاعب. طبعا ده الاف ام اس ده برنامج او موقع الماني مشهور موجود على الانترنت. في برامج يمكن عفوا كابتن عفوا المداخله لو سمحت. اتفضل. يمكن في مؤتمر دبي الرياضي الدولي لكرة القدم يا جماعة كان اللي بينظمه مجلس دبي الرياضي هنا، يمكن كان مستضيف الكابتن اسماعيل مطر، وهو طبعا من خيرة اللعيبة اللي جم في تاريخ الامارات كلها، وكابتن فريق الوحدة والمنتخب الوطني. كابتن اسماعيل مطر بيقول انا اكتشفت بعد العمر ده كله لما عديت على كل المراحل السنية وكل المنتخبات، لما اتصبت اصابة ورحت اتعالج في المانيا، اكتشفت بعد العمر ده كله ان انا بجري غلط، طريقة الجري بتاعتي غلط في الملعب. عملوا تحليل اداء واكتشفوا ان طريقه الجري بتاعتي ممكن تسبب اصابات. فطبعا لو ما كانش فيه وعي if there is no awareness اللي هو الوعي بالموفمنت بتاع لاعب كره القدم منذ صغره، هيكبر بعادات سيئه قد تكون سبب في الاصابات، والمدرب لا يعلم سبب الاصابات المتكرره للاعب ايه. شكرا استاذ. Okay. This is the pictures for examples of test. Cristiano Ronaldo, the vertical jump test. Everton Football Club in England, intermittent beep test, spirit test here in Sharjah this year, abdominal test for England national team. I think it's back and there, if I'm not wrong, the red, and also here agility test. ده نموذج بالصور لتقييمات اللياقه البدنيه اللي قلنا عليها قبل كده. واول واحد طبعا لفريق ايفرتون، وفيه اختبار عضلات البطن في بيكهام من مانشستر يونايتد. وطبعا هو حاطط الصوره بتاعه نادي الشرق وهو شغال، ده اللي هو السبيد تيست اللي هو اختبار السرعه. وفي الاخير اللي احنا شايفينه ده الرسم اختبار الاجيليتي اللي هو المرونه او الرشاقه. فهو بيقول ان نفس التدريبات او نفس المقاييس والمعايير اللي بيستخدمها اوريدي بيستخدمها اللعيبه العالميين في انديه كبيره. وطبعا كمان الجامبنج تيست اللي هو منصه القفز واختبار القوه من خلال الجامب. فنفس المعايير اللي موجوده في الانديه العالميه واللاعيبه العالميين هو بيتبع نفس هذه المعايير في نادي الشهر. Basically, these tests they are for this age. After they reach 19, 20, we can go more in neuromuscular tests like RAST. Where the RAST test where they see the neuromuscular capacity. Also, we have too many different tests that can check. Another one is VAMEL from France, maximum aerobic speed. VMA test. You can do a lot of tests with the players to make the analysis to go with the program. الاختبارات دي اللي ذكرها دي الاختبارات المتاحه في مرحله الناشئين والشباب لحد 19 سنه، لكن في المستويات العليا ممكن يتم اضافه عديد من اختبارات اللياقه البدنيه الثانيه. طبعا في اختبارات متخصصه ما ينفعش تكون في المراحل، لكن بتكون للعيبه المحترفين في المستويات العليا. وذكر ان تقدر انت تضيف اكثر من اختبار حسب الليفل اللي موجود عندك. وطبعا في الريفرنس في الاخر هنشوف الكتب اللي هو جاب منها هذه المصادر او المعلومات وفيها اوريدي هذه الاختبارات. كابتن مرسي اسمح لي لو سمحت دخله بسيطه. اتفضل. نيورو ماسكولار تيست المقصود به الاختبار العضلي العصبي يا جماعه الخاص بالجهاز العضلي العصبي. استاذ تياجو. Okay. This is one example of FMS. The test is very simple. You just need the equipment and do inside the gym, the indoor test, where you can identify the asymmetrics results in functional movements deficient. طبعا دي تدريبات بسيطه جدا، بيقول ان هي فيري سيمبل، تدريبات بسيطه في الاندور داخل الصاله اللي هو الاداء الحركي لتقييم الاداء الحركي للاعب من خلال البرنامج اللي قلنا عليه اللي هو
الاف ام اس اللي هو فانكشن موفمنت سكرين، الاداء الحركي للاعب. After that, we can make the players specific trainings to go to the gym outside the field to do the trainings to prevent injuries. بعد الاختبارات دي تقدر ان انت اللاعب يروح يؤدي التدريبات المتخصصه او التدريبات الاساسيه سواء في الجيم او في الملعب، وبكده يكون ان انت حميت اللاعب من او عملت عمليه وقايه للاعب من الاصابه. Big test, yo-yo test, of course have the endurance intermittent also. Here we will do intermittent recover level 1. Basically to develop and look for the aerobic system VO2. النظام الحد الاختبار اليويو اللي هو تدريبات الريكفري اللاهوائيه، طبعا عنده الصورتين دول لنفس اللعيبه ونفس الفريق، بس اللاعب ده يس تياجو سيم بلايرز يا يس اوكي. هو بس بيحاول يقول ان الاختبارات اللي بيعملها مش بيعملها في سنه واحده، ان بيعملها للعيبه في مراحل معينه، وبعدين هو هيورينا ان عنده داتا لكل هذه اللعيبه. فده الديب تيست، الاختبارات اللي هي اليويو، الاختبارات اللاهوائيه، وده المستوى الاول منها. With the results of the yo-yo, we can organize groups with the best VO2 and work specifically with each player. Make like 4 or 5 groups and work for them to get progress in the aerobic system. This is very good in connection between the fitness coach. In Sharjah, we have Philip, he's the fitness coach for 15, 14. We have Jacob with 16, 17. And also myself in 19, and you see the progress of the player, the progress of the player to reach the first team. بتكلم ان هو طبعا بعد ما تحصل على نتيجه الاختبار اليويو والفي او 2 الحد الاقصى استهلاك الاكسجين، تقدر ان نشوف مين اعلى نتائج ومين اللعيبه اللي محتاجه ان هي يتعمل لها عمليه تطوير وتنميه للاداء في هذا الاختبار. وبيقول ان هو ما بيشتغلش لوحده، هو بيشتغل مع 2 تانيين معدين بدنيين في نادي الشارقه، في فيليب وفي يعقوب. فبيكون في تنسيق بينه وبينهم عشان الاختبارات دي تتم على جميع المراحل، بحيث اللعيب يبقى بيمر بالاختبارات دي حتى يصل الى الفريق الاول. عفوا كابتن مرسي، مداخله بسيطه. التستس والميجرمنتس يا جماعه والاختبارات والمقاييس دايما لما بتتعمل ما بتتعملش علشان لمجرد اني بعمل تيست. بعد التستس والميجرمنتس اللي اتكلم عليها مستر تياجو والكابتن مرسي اشار ليها، بيتم تقسيم الاولاد لمجموعات طبقا للمستويات او نتائج الاختبار، ويتم التنسيق مع المدرب العام على ان المجموعه دي محتاجه شغل كذا وكذا، المجموعه دي محتاجه شغل كذا وكذا. بيتم تقسيم العمل طبقا للمجموعات واعطاء تدريبات مختلفه للمجموعات حسب مستوياتها حسب نتائج الاختبارات. شكرا استاذ تياجو. Yes, there is basically the results we have in the test, the first test and the second test. You see, the first one is Munib, our midfield is from South Africa. The first test after before the preseason, they are free. And when they come to preseason, we need to test them to see how can we improve. And you see the first test, he make 21, VO2 43. He only running 840 meters. In the second test, after working during the year, he make 41, level 41. His VO2 50.18, and he run one distance of 1,640 meters. طبعا بنتيجه الاختبارات هو بيقول ان هو بيعمل اختبارين في اختبارات الفي او 2 اللي هو الحد الاقصى لاستهلاك الاكسجين او اليويو. ان لما بيعمل اختبارين، الاختبار الاول بيكون في البري سيزون، فتره اللي هي قبل المنافسات او الاعداد للموسم، وبيكون اللعيبه لسه جايين فري من اجازه، وبالتالي مستواهم ما يكونش عالي. وضرب مثال باللاعب الاولاني اللي هو منيب ميناد، ده لاعب من جنوب افريقيا وبيلعب ميدفيلد، وانه في التست الاولاني كان مستوى الاختبار الليفل بتاعه 21، وان النتيجه
ان هو عمل 43 ال، طبعا دي مقاييس انا ما اعرفهاش، والمسافه اللي قطعها 480 متر. لكن في التيست الثاني حصل تطور بالنسبه له لما اشتغل طبعا خلال الموسم، وعمل 41 الليفل بتاعه. والاختبار اليومي نتيجه اختبار الفي او 2 كان 50 8 او 18%، والمسافه اللي قطعها 1640 متر. كابتن مرسي، عفوا، الحد الاكثر استهلاك للاكسجين بالنسبه للاعب هنا متحدد الليفل بتاعه، الحد الاكثر استهلاك للاكسجين بالملي في المينت طبقا للكيلو جرام بتاع كل لاعب. ديستانس اللاعب الاول زي ما حضراتكم شايفين 840 متر عملهم في الاختبار، لما نيجي نتنقل للديستانس في الاخر نلاقي عمل 1640 متر. بين الاثنين الفرق بيتحسب المعادله في معادله كل الناس عارفاها لحساب مستوى التقدم الحاصل، عشان حضراتكم تعملوا ايفالويشن او تقييم للبرنامج الموضوع. هل البرنامج اللي عملته اسهم بنسبه تقدم او ديفلوبمنت بالنسبه تطوير للاعب ولا لا؟ ونحط حساباتنا في البرامج بتاعتنا اللي بتقدم للاعبين. مستر تيرو. Okay, just one very good talking. The success of Sharjah Club last year started 20 years ago, not start now. And it's very good to say this because step by step, Diego, sorry, again. The success of Sharjah Football Club last year and this year, they was champion. We have 5 players from academy playing that is it. Okay. in the final game. And this success started from when they had 14. We had already the fitness coach here, Cassiano, the fitness coach Diego, work with them very good and progress them. After I come, after cross too many fitness coaches, improve Sharjah to reach the first team and win the league after 24 years. بتكلم عن النتيجة اللي حققها الفريق الأول في نادي الشارقة الإماراتي العام الماضي، وإنه حصل على بطولة الدوري وبطولة السوبر. إن النتيجة دي ما كانتش نتيجة العمل بس في الفيرست تيم السنة اللي فاتت، لكن دي كانت نتيجة مجهود على مدار سنين في المرحلة اللي فاتت. وبيذكر إن كان في مدربين لياقة بدنية قبليه، كان في كاسيانو اشتغل فترة في النادي، ودييجو، وبعدين هو جه كمل المسيره. وبعد كده بدات اللعيبه اللي هم بدا عمرهم 14 سنه لما وصلوا للفريق الاول هم اللي اخذوا الدوري واخذوا الكاس. فالنتيجه اللي حصلوها في الفريق الاول كانت نتيجه شغل بدني وفني وتكتيكال وخططي في المراحل على مدار سنوات كثيره من كان عمرهم 14 سنه. Yes, Tim. The charts only to see. After we have this, the results, we have the chart. You can see here the first test in red and the second test in blue, how they improve. And it's very nice to see the improvements of the player. After you tell me, okay, Munid was the excellent player who improved more because he did 41 level. But if you see who made Jassin, the player who made Jassin, he did too much improvement. From 7, he went to 34. From 7, you put the mouse here. Hamdan Jassim from 7 to 34. Hamdan Jassim. Yes. You see, from 7, he come to 34. Sorry, I confused because they have brother who made this our player for 19. Hamdan is for 16. Okay. They are brothers. بتكلم هنا ان ده الرسم البياني لنتيجه الاختبار اللي عملناه الفي او 2، وبيقول ان الاحمر هو نتيجه الاختبار الاول والازرق نتيجه الاختبار الثاني، وان منيب حقق نتيجه ممتازه. لكن من اكثر اللاعبين اللي اتطور جدا هو اللاعب اللي هو حط شو اسمه حمدان جاسم، وكان 7 ودلوقتي في الاختبار الثاني عمل 34 في 34، فيعتبر هو حقق تطور كبير جدا هذا اللاعب. Yes. This is basically the 21 players now. All of them, they are 1999 and 2000. They are playing for 21. The more important thing, you have the database for the beep test, for the yo-yo test.
Now you see the players now 6 years or 7 years training. They reach 21 to go to first team. I also Tarek played for first team this year in the cup. And this is the VO2 improvement. We have all databases for the players year by year how they are improving. بتكلم على النموذج ان موضوع الاختبار وتنسيقه بين المعد البدني اللي قبليه والشغل اللي بيحصل، فلابد يكون في داتا لنتيجه هذه الاختبارات، ويكون في ملف لكل لاعب عشان نقدر من خلاله نشوف اللاعب بيتطور ولا لا، وايه هي الفتره اللي بيحصل فيها تطور للاعب. فمهم جدا ان نحتفظ بداتا او معلومات عن نتائج الاختبارات لكل لاعب. وبيقول ان اللاعيبه دي معظم اعمارها 99 2000 تقريبا، وان هم في فريق ال21، وان الاختبارات دي هم كانوا عندهم 15 سنه، وما حاليا في فريق ال21. يعني السنه الجايه او بعد ممكن السنه الجايه يكون في الفريق الاول، فهو على اعتاب الفريق الاول. Yes. This is the speed test, the photo cell. Okay. A lot of clubs sometimes they don't have conditions to get the photo cell. We have a good communication with the first team, with Eduardo, with Miranda, and they gave it to us for the academy to work with the platform for jump test and the photo cell. If you don't have, you can make measurement with the chronometer. You know, we make measurement only to see how the players improve speed. طبعا هو طبعا ده التست اختبار السرعه، فبيتكلم انه حتى كمان عنده يعني تعاون او تنسيق بينه وبين الناس اللي شغاله في الفريق الاول، بيقدر يستعير منهم بعض الادوات اللي بيقدر يعمل بيها اختبارات السرعه بشكل كويس، زي الماشين اللي احنا شايفينه او الاله اللي احنا شايفينها دي اللي بتقيس السرعه اللي هي الفوتو سيل. وبيقول لو دي مش موجوده احنا نقدر نعمل اختبار سرعه بشكل عادي جدا طبيعي. Yes. The results of the fitness test, basically the blue is the time, red speed, green is the time in March, and purple is the speed average. طبعا ده النتيجه بتاعت اختبار السرعه، فبيتكلم ان البلو what's blue؟ Blue is the time. If you sit down, time for December. Okay. Time in the time in December. اوكي، ده البلو في التايم، والبربر ده متوسط اختبار السرعه. Purple is the average. Yes. Purple and red is the average. Blue and green is the time of the fitness, the test. The test. اوكي، الاخضر والازرق هو وقت اجراء الاختبار، والبربر والاحمر هو المتوسط الاختبار او نتيجه الاختبار، عشان نشوف هو في حصل فيه تطوير او تقدم او بروجرس للاعب ولا لا. This program we did with Gabriel is good to talk about him. Last year he was the charge assistant here, and we organized this data with him. He did a very good job here, Gabriel Leite. اللي عمل الشغل ده واحد اسمه جابرييل بالتعاون مع كوتش تياجو، وده كان موجود السنه اللي فاتت في نادي الشرقه، وهو كان متخصص في هذه الامور. Yes. The results of the test. Now you see Badr, the best timing. You know, 2.87 in this test he did. In the speed average there, you can see 26.76. This is only one example. You have 5 meters, you have 10 meters, we have 15 meters, 20 meters test dash. Okay. ده نموذج على نتيجة الاختبارات لاختبار السرعة، وهو بيقول في أكثر من اختبار، فهو خد نموذج واحد فقط في اللاعب الأول اللي هو اسمه بدر إبراهيم، وشايفينه إن هو ده محقق أعلى معدل 26 و76 من 100 كيلومتر في الساعة، وده يعتبر أفضل واحد. Yes. My advice, I did one FIFA course in Trinidad and Tobago in 2008, and I spoke this for some coaches, because some coaches, they, in my view, they think, okay, if the player have good speed and don't have good aerobic, let's train aerobic for them to get better. But in my view, it's only simple my view, I think the player
who have good speed need to improve, keep improving speed. You need to focus on speed for them to reach the high level possible. And also make a balance for endurance. Of course, they need in the game. But we cannot make this. Always will be on good speed and bad endurance, or good endurance and bad speed, because they are different neuro system, cardiovascular system. بيتكلم ان هو من وجهة نظره، طبعا من وجهة نظره بيقول ان دائما اللاعبين بيكونوا مميزين في شيء معين، فممكن يكون هو مميز في السرعة مثلا، فهو بيفضل من وجهة نظره انه يكمل معاه في السرعة لحد ما يوصل اللاعب الى اقصى مستويات في السرعة. لكن ما ينفعش ان انا، او هو مش بيؤمن ان انا اعمل عملية توازن او بالانس بين جميع عناصر اللياقة البدنية، التحمل والسرعة. طبيعي بيكون اللاعب مميز في شيء، فالشيء اللي هو مميز فيه لابد ان انا اوصله لنهايه هذا الشيء وليكن السرعه مثلا، وبعدين ابدا اعمل عمليه تطوير للشيء الثاني مثل التحمل، او لحد ما اوصل بيه للدرجه المعقوله اللي يقدر يؤديها اللاعب. لكن اللاعب مش هيكون طب في كل الامور دي في وقت واحد. طبعا شكرا كابتن مرسي. مداخله بسيطه بعد اذن حضرتك. احنا طبعا بنشارف على او بنقارب على انتهاء من المحاضره، وهنفتح باب الاسئله لان في كثير من الاخوه بيسالوا على موضوع الاسئله، فبنقارب او بنشارف على انتهاء المحاضره. زي ما حضراتكم عارفين ان السرعه زي ما علمونا اساتذتنا الافاضل في الجامعه، العداء يولد ولا يصنع. يعني الانسان اللي سريع هو مولود سريع، لكن هل معنى ذلك ان انا ما اطورش او ما احسنش السرعه بتاعته؟ لا، اقدر من خلال تدريبات معينه احسن السرعه. مستر تياجو قال ما اقدرش اوصل للاعب عنده توب برفورمانس، سرعه عاليه وتحمل عالي كمان، مستحيل. احسن التحمل، لكن مستحيل اكون عنده درجه عاليه من التحمل ودرجه عاليه من السرعه، لان الصفات البدنيه دي هتاثر في توظيف، زي ما هنعرف بعد كده، توظيف اللاعبين في مراكزهم. مراكز مثلا زي الوينجرز، الفلانكس اللي بيلعبوا اجنحه، دول محتاجين ناس تكون بتطير على الخطوط. هنتكلم عن الموضوع ده بعد كده. مستر تياجو. Just a second, Mr. Diego, as we can, little bit fast, because we need to reach to the important part of this session, the question. We need to listen to the coach and to hear from them what is the question. Okay, so as you can, little bit fast. Very good. Now is the video for the jump test, vertical test, where the players have to be in the platform and jump vertical. طبعا ده نموذج لاختبار الجنب عشان يقيس بيه القوة العضلية. And we have the results by inch, and after you put inside the program the protocol and give it to us the measurement of power. Power test, you see there all tests. I can go ahead. اوكي، ده نتيجة اختبار القوة اللي عملها من شوية. Yes. The analysis in the games that you look in how they in the test how they are doing, what they need to improve. طبعا ده التحليل في التمرين واي جانب هو محتاج انه يطوره عند اللاعب. Now we have the Instat program where Eduardo gives to us. He sent the video to Moscow in the game and give all measurement of distance of play, how many they run in the game, the maximum speed, how many is the speed he gave in the game, how many time he walk, and different kind of analyze. بتكلم ان ده بالنسبه للتكنولوجيا، الموقع اللي احنا قلنا عليه، الشركه اللي موجوده في موسكو، ومستر ادواردو هو اللي بيتعامل مع هذه الشركه، وبيقول ان بعد الجيم بيبعتوا شريط المباراه او فيديو المباراه للشركه دي، والشركه بتبدا تعمل تحليل شامل للفريق. اللي احنا شايفينه ده تحليل شامل لكل لاعب طبقا للاهداف اللي موجوده فوق او الموضوعات اللي موجوده فوق بالنسبه للسرعه والتحركات، وبعدين هيحط نموذج دلوقتي لتحليل كل لاعب على بشكل فردي. Yes. Okay, this is the general with the team. You see the both teams there, the opponent and our team. Now is specifically for the player. How many total actions in the game is Hamad Fahad and our now under 19, but this was in 16 when he was 16. The challenge, how many challenges he did and where, and how many balls he lost where,
and the key passes he did and where. ده التحليل من شركه برضو انستانت، التحليل لكل لاعب بشكل فردي. فاول حاجه دي توتال اكشن، يعني اجمالي الحركات اللي عملها اللاعب في المباراه، واللي بعديها التشانل تحدي اللي هو 1 ضد 1 وفين حصلت، والثالثه اللي هو اللوست بول، فين المواضع اللي فقد فيها الكره، واخر حاجه الكي باسز اللي هي الاسيستنت، وين عمل كام اسيستنت وعملهم فين. ده بالنسبه لكل لاعب. Yes. The same situation with analysis in training with polar system. How many times they running? How long they running the game in the training? نفس الموضوع، تريننج جيم انالايز، ده تحليل للجيم وللمباراه والتدريب. برضو نفس القياسات، جرى قد ايه، عمل حركات قد ايه، نفس الموضوع. ولو شفنا فوق على اليمين من نفس الشركه، يعني احيانا بيبعت تدريبات، مش بيبعت مباريات بس، بيبعت للشركه دي كمان فيديو للتدريبات، ويعطوه برضو نفس النتائج اللي هو عاوزها او نفس الاختبارات اللي هو محتاجها. Yes. Also, when you go to first team, they use catapult, is GPS. Under 21 and first team, they are using GPS catapult, where it gives to then all analyzing on the game in the training too. Sorry, you give to the 21 and the first team what? GPS. The 21 and first team, they use GPS catapult. Okay. No, GPS in trainings. It's the same situation but more specific. اوكي، يعني بيتكلم ان الفريق الاول و21 عندهم الجي بي اس نفس النتائج، بس بيكون بشكل اكثر تخصصي. Okay. Yes. Now we'll talk about the recovery, the ice, cryotherapy. طبعا بتكلم عن الاستشفاء بعد التمرين، افتر تريننج، استخدام الثلج. Also after the training, jacuzzi to relax the muscles. طبعا برضو الجاكوزي عشان يعمل عمليه استشفاء وارتخاء للعضلات بعد المباريات. Yes, and also each game I give informations to the coach how long the player play. If they score goals, this Mayed, one national player under 17 now, and if he have any problem during the game, and where, for example, in right leg or left leg or arms, if he have any problem during the game. طبعا ده هو بيعمل تحليل للمباراه لبعض اللاعبين، وبيديها للمدرب العام للفريق، ويقول له فين المشكله، فين عند هذا اللاعب. طبعا هنا مكتوب ده لاعب فريق 17 سنه ولاعب منتخب الامارات، وبيتم يعطي المعلومات والمشاكل اللي عند اللاعب، وفي اي لحظه حصل مشكله، يعني خطا داخل المباراه، وبيمد بيها المدرب العام للفريق. This they can find in tactical manager program, okay? Tactical manager, we have this program. We can find on the way, even to make the trainings. التحليل ده بيعمله عن طريق برنامج اسمه تاكتيكال مانجر مشهور. Yes, كابتن. In the last slide, one before last, is the fitness development plan we do from under 6 to the final stage is under 19. They are close to first team. You see, we talk about 14 to 17, but down also we have the functional trainings, starting with introduction of aerobic in 13, coordination. Down there we have the coordinator Marco. In last year was Gabriel. Also 1 year before was Dobry. They did a fantastic job with under 10, working with the ball, agility, speed, coordination, where we have some tests too with the ball, without only to see the numbers and to keep them date. طبعا ده الهرم اللي احنا شايفينه ده، هو طبعا بيقول احنا بنتكلم عن من مرحله الاكاديميه من 14 ل 17 سنه، لكن بحكم انه موجود مع المدربين او بينه تعاون مع المدربين اللياقه البدنيه، فبرضه حط او وضح لنا هنا الامور البدنيه او التدريبات البدنيه اللي بتحصل لتحت 12 و10 و9 في مدرسه الكره،
13 سنه، وذكر بعض الاسماء اللي كانوا موجودين، جابرييل، وقبل جابرييل كان فيه هو دوبري، وبيقول ان هم عملوا شغل ممتاز جدا في المرحله دي، وان هو خد منهم داتا لبعض اللاعبين اللي صعدوا من المرحله دي. Yes, coach. This is only the reference for the program we did. I follow too much Mr. Marcelo Lins. He former Bayern Munich fitness coach. He worked 6 years in Bayern. He did a fantastic job there. Also after USA national team, and he was my instructor in the license A and B of CBF Comebol. The key of periodization. Mr. Sergio is there from Portugal. This guy created some fantastic job. Vitor Frade. Also some books, physiology of exercise, and also medicine in football. That you can look a lot of things about sports and talking, and it's a good reference. طبعا الرجل للامانه العلميه طبعا حط هنا المصادر بتاعته والمرجعيات بتاعته، بيتكلم عن اللي مع في الصوره اللي على اليسار ده اللي هو مارسيلو لينز، ده برازيليان مدرب لياقه بدنيه برازيلي، وان هو اللي اعطاه لايسن بي اند اي. يس they give you license B and A in Brazil, and I have a license B in Asia. اوكي، في هو اللي اعطاه لايسن بي والاي في البرازيل، وان هو شغال في بايرن ميونخ وفي منتخب امريكا الاول لكره القدم، وكمان هو معد بدني او محاضر للياقه البدنيه في اتحاد الكره البرازيلي، وبيعطي اللايسن في اتحاد الكره. اللي على اليمين ده فيتور فراد اللي ذكره الراجل وقال ان ده بروفيسور، وهو بيؤمن بيه جدا، وبيقول ان هو عنده كتب، وان هو نفسه بيستخدم الكتب بتاعته، ومؤمن بالفلسفه بتاعته في الاعداد البدني او في اللياقه البدنيه، وبيقول ان هو واحد من افضل الناس اللي يعني يعرفهم او يثق في كلامهم يعني. طبعا في كتابين تحت برضو، ساينس ميديسين ان فوتبول، والكتاب الثاني اللي هو فيسيولوجي اكسرسايز اللي هي التدريبات. طبعا دي امور متخصصه ما اقدرش انا اترجمها اكتر من فيسيولوجيا التدريب الرياضي. كابتن فيسيولوجيا التدريب الرياضي. اتفضل. الراجل طبعا للامانه حط المصادر بتاعته، وده شيء طيب نشكره عليه. This last I think Mr. Tiago. Yes, this is just the pictures for the 7 years in charge. Our titles. I'm very happy to help and to work with German Soccer Academy with Mr. Mohammed Afif. I did the seminar here with Coach Peter. It was amazing. Also, Coach Peter went to Brazil to license A, and he did a very good job there. I want to thank you everybody, for the time. We see here sometimes 88 to 90 people here watching, and around the world. This fantastic job. I have here the director of Portugal TV. Maybe he will doing some TV there in Portugal, some videos. Just want to thank you, Mr. President Wayne Forbes from Guyana Football Federation. This guy is doing a very good job in CONCACAF. Guyana just qualifying now for the Golden Cup. Also, all people working football. Mr. Beto from Fugira, Eduardo, Meloni is a football player. He was inside too. Mr. Miranda, everybody in Brazil, my family. Just want to thank you, Mercy, for everything too. Thank you, Tiago. طبعا الرجل بيشكر الجميع، واولا بيتكلم الصوره اللي محطوطه او اللي احنا شايفينها قدام حضراتكم، بيقول ان هو سعيد بالنتائج اللي حققها في نادي الشارقه على مدار السنوات اللي فاتوا. طبعا هو متعمد يحط صور يعني الفريق الاول، المراحل سنيه مختلفه، فطبعا دي نتيجه الشغل بتاعه، وهو سعيد بالتواجد في هذا النادي. وطبعا الراجل يعني نوه ان هو او بيشكر الاكاديميه الالمانيه، بيقول برضو انه اخذ سيمينار مع مستر بيتر شراينر اللي هو الفورمان بتاعنا او الهيد كوتش بتاع الاكاديميه الالمانيه في المانيا. كابتن محمد عفيفي هيلقى عليه الضوء يمكن لما يتكلم ان شاء الله.
وكمان الراجل شكر جميع المدربين اللي حضروا، وطبعا وجه الشكر للاخوه البرازيليين اللي حضروا، وبيقول ان من المتواجدين معانا اللي هو مدير احد القنوات الاونلاين في البرتغال، ويمكن يعني هذا هو اكد له انه ممكن يحط او يضع هذا الاجتماع او المحاضره في احد القنوات في البرتغال ان شاء الله، وهو سعيد بتواجده معاكم. انا من عندي بشكر حضراتكم جميعا. احنا هناخد بريك او هندي الكلمه للكابتن محمد لو هياخدوا بريك او هيكملوا. فانا قبل ما ادي الكلمه للكابتن محمد بس بشكر جميع الاخوه الحضور بلا استثناء، وطبعا اشكر تياجو. ثانك يو كوتش تياجو فور ذيس فانتاستيك سيشن. واسمحوا لي لو انا كنت قصرت في الترجمه، طبعا كابتن محمد كان موجود معنا باستمرار الحمد لله. ودلوقتي الكلمه للكابتن محمد، نشوف هيبقى فيه استمرار في الاسئله او بريك او شيء.